بصره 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 بصره، واحد بصره واحد بصره واحد بصره واحد بصره. انا على يومك حبيبي. ليش الجداحه بيش؟ واحد بصره واحد بصره بصره طالع بصره طالع بصره طالع بس 250؟ اي والله. يلا اعطيني جداحه. واحد بصره واحد بصره بصره طالع بصره طالع. روح روح روح. واحد بصره واحد بصره ما دخل. هاي بصره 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 بصره، واحد بصره طالع بصره يا ولد. اقول لك ليش طابق؟ ها؟ ليش طابق؟ ايش عليك؟ وين المرور؟ لا يقصك المرور. لا شنو اخاف من المرور انا شنو؟ منين تخاف؟ واحد بصره واحد بصره. هذه الواحد. لك تعال يمي. اخوي بصره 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 بصره. كوت نجف ماره عدشبول سويت بصره بصره. باجي شنو اخذت بنتك على محافظة فريت نفاق جبت لي من اخوك كان رايح لبغداد مو بالشبايش. الله اخوي مو تدري انت احنا خيوان بالقرار. هيك هيك دم على دم خيوه. من يجي نفر مو يمانا للبصره اعطيه صاحبي، بس انا عاوز نفر واحد كتكوت مثل هذا الوجه اللطيف هذا يجي وياي. كنت مع زبار ضعيف الجناح والدنيا غدرت فيه. روح كل شيء ما عاوز، رقص اغاني عبد فايد الحلق. الله شو تقول؟ الله الله. هذا عبري عبري نفر واحد يعني كل شيء ما عاوزان. لا كل شيء ما عاوزان. ودق ورقص دق ورقص عبريته على المرام عبريتك على المرام ورجح ورجح وقلبتين على الدولي مرتبات وشنو فال الله ولا فالك. اي دق ورقص هو انت الشغل غليظ. ايه وتعيش نفس العاشق الولهان. ما تدري انت برقبتك ثلاث نفرات وربع. كان ما صعد يا نفر نفر اي نفر نفر واحد واحد جواز واحد جواز واحد. شوية انا اخذك اوصلك الباب بيتك بعد اسبوع بايت بالجراج وما حد يفيدك، ما يفيدونك. يلا شوية ذولا يبوقون وانت تسوي شاشة مال كباب تروح لولا هو انتم اثنيناتكم بوتات. الف رحمه على والديك. ما يجي وياك ما يجي. هاي بصره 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 بصره. هسه تروح لولا هسه ما تجي وياي؟ ما اجي خبصتنا خباص. بصره بصره انت خلاصكم هذا. ايه الله جابك عمو الله جابك عمو عمو. ليش واقفين هنا؟ ها؟ ليش واقفين هنا عايفين الجراج ناس ليش على باب الله وانتم هنا واقفين ليش؟ ليش انت ما تعرف غير سيارات منو؟ يعني منو؟ مسكين من الحج هذا؟ قال من يكون منو؟ عمي عمي المرور عمي عمي احنا ناس تدري بسياراتنا خصوصا ما نطب جوا واحنا ناس على باب الله. اي والله على باب الله عمي على باب الله. خصوصي يعني موظفين. ها؟ اي موظفين. يعني موظفين سياراتكم خصوصي موظفين وعايفين الجراج وجاي يقبطون من برا. عم المرور عم المرور قصنا وصل عم المرور هذا رقم السيارة قصنا وصل. قصتنا انت شو اخي؟ ها؟ وشنو عمك المرور خاف منا انت وكله مرور هسه خابر علي تاج راسه يشيلونه صدق كذي. حبيبي شو تريد تخابر خابر روح شو تريد تسوي سوي، انا ما عندي تاج راس، انا جاي اخدمك واخدم البلد. سهلة. والله اقصدك تخدمنا وتخدم البلد عمو، والله صحيح عمي ده قصنا وسط. حبيبي انت غلطان. ثاني شيء يجينا حزب فلان وحماية فلان وعلان ويجينا واحد خارج القانون، ما يصير هاي يا اخويا ما يصير. والله صحيح، لك الله يا مرور. اي لك الله يا مرور، بس قلت ما حد يحترمك. اقول لك عمو المرور عمو المرور عمو المرور عمو المرور عمو المرور، انت اكو من واحد ياخذ حقك، بس انا جيت هنا جبت هاي الجنطه شوف ايش كبرها، اريد واحد يشتريها خاف تبسطني. طيب صديق كذي هو صار لك ساعة انت وهاي طلبه كلها من وراك على مود هاي الجنطه. يلا طلعوا يلا عمو يلا وصل يلا طلعوا طلعوا عمو يلا طلعوا يلا وصل طلعوا نروح ناخذ منها. عمو بصره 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 وصل عمو عمو وصل عمو المرور. ويجي واحد هنا ما حد قصنا وصل ليش؟ اي تخافون مني. يلا بصره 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 ها ولا واحد.